بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. دائما مع دروس علوم الحياة والأرض للثانية إعدادي، مسار عادي ومسار دولي، سنقوم بالشرح بالعربي والفرنسي. إذا درس لي سيازم أو الزلازل، إما تنقولوا زلزال، أما بالفرنسية تنقولوا سيازم، ولا تنقولوا ان ترومبلومون دو تيغ. عقل إما تنقولوا ترومبلومون دو تيغ ولا سيازم. إذا لي سيازم أو الزلازل إي لو غولاسيون avec la tectonique des plaques et leur relation علاقتها. إذا الزلازل علاقته بتكتونية الصفائح، لا تكتوني دي بلاك. البلاك هي شنو هي؟ الصفائح. إذا الكرة الأرضية أو أعماق الكرة الأرضية عبارة عن مجموعة ديال الصفائح، مجموعة ديال الصخور الكبرى. إذا هناك هذه الصخور الكبرى غالبا هناك يحدث انشقاق داخل هذه الصخور او هذه الصفائح الكبيره وينتج عنه زلزال. اذا ما هو التعريف ديال الزلزال؟ ديفينيسيون دو سيازم او ديفينيسيون دو ترومبلومون دو تير، او بالعربيه تعريف الزلزال. اذا الزلزال بالعربيه هو اهتزاز لسطح الارض. اذا هناك بعض المدن تصيبها الزلازل في تركيا او في المغرب او في الحسيمه او في غير ذلك. اذا ماذا تعني هذا؟ اذا الزلزال عباره عن اهتزاز في سطح الارض، في سطح الارض نحس به. إما نحس بزحزحة المنازل، أو زحزحة مثلا العناصر الموجودة داخل المنزل، أو يكون لا قدر الله تحطم لبعض المنازل إلى غير ذلك. أما في اليابان دائما البناء في اليابان يأخذ بعين الاعتبار الزلازل، لأن اليابان، دولة اليابان هي مدينة نشطة، هي مجموعة مدن نشطة من حيث الزلازل، وبالتالي فإن عملية البناء تكون بمواد بسيطة جدا، وهناك هندسة لجعل العمارات أو الشقق تتجاوب مع أي اهتزاز لسطح الأرض باستعمال بعض النوابل إلى غير ذلك. ما يهمنا إذا تعريف الزلزال هو اهتزاز لسطح الأرض يتسبب في أضرار جسيمة. إما تكون أضرار جسيمة كبيرة أو صغيرة. إذا الزلزال هو اهتزاز لسطح الأرض. إذا كتعريف بسيط، الزلزال هو اهتزاز لسطح الأرض. إذا بالفرنسية ان سيزم est une vibration. ان سيزم ou un tremblement de terre. نحفظ الجملة: ان سيزم ou un tremblement de terre est une vibration. vibration شنو هو؟ ارتداد ولا تحرك، اهتزاز de la surface de la terre، لسطح الأرض. surface هو سطح الأرض. de la surface de la terre provoquant des dégâts، يعني بعد يتسبب في أضرار. voilà des dégâts، أضرار plus ou moins grave، إما واعرين ولا لا. إذا نقدروا نلخصوا هادشي كامل ونقولوا بأن un séisme est une vibration de la surface de terre provoquant quelques dégâts. إذا نقدروا نقولوا بحال هكا. تعريف آخر: les séismes est une cassure. الزلزال هو عبارة عن انشقاق أو انشقاق برول، انشقاق لبعض الصخور، برول دي روش à l'intérieur de la terre، في أعماق الأرض. إذا يمكن أن نقول بأن الزلزال هو انشقاق، اش قلنا؟ انشقاق لبعض الصخور الموجودة داخل الأرض، في باطن الأرض. نقدر نقولها بحال هكا ولا بالفرنسية. خاصنا نبقى نعاود على الجغرافيا والتاريخ. لي سيازم اتون، لا بغا نقول لوريجين، لا قالت نهار الامتحان ولا السؤال: quelle est l'origine des séismes؟ ما هو سبب السيازم؟ إذا غيقول ما هو سبب الزلزال، غتقول الزلزال سببه هو الانشقاق لبعض الصخور الموجودة في باطن الأرض. هذا هو السبب. تنقول هنا السبب او الاصل. اذا الفرنساويه قال لك quelle est l'origine des séismes، غتقول لي les séismes est une cassure، ولا اما تنقولوا كاسور ولا تنقولوا واحد الكلمه زوينه اخرى. قلنا les séismes ou tremblements de terre sont des manifestations naturelles، ظواهر طبيعيه brèves et brutale résultant d'une rupture. إما تنقولوا كاسور ولا تنقولوا ريبتور. ماذا تساوي؟ شنو هي كاسور، انشقاق أو زعزع ولا شي حاجة. إذا إلا قالك نهار الامتحان شنو هو quelle est l'origine des séismes، غتقول لي les séismes
Et la cause du séisme, c'est des cassures ou des ruptures des roches à l'intérieur de la terre. هذا هو السبب. إذا سبب الزلزال هو انشقاق الصخور موجودة في باطن الأرض. هناك on mesure l'intensité الشدة ديال الزلزال. شوف معايا القوة ديال إما تنقولوا القوة ديال الزلزال وتنقولوا شنو الشدة ديال الزلزال. غيقدروا لك بماذا نقيس شدة الزلازل، أو الفرنساوية غيقول لك quels sont les types de mesures qu'on fait pour mesurer l'intensité des séismes. غيقول لك شنو هما كفون pour mesurer l'intensité des séismes أو شدة الزلزال. إذا عقل شدة شنو قلنا قبيلة، شدة الزلزال هي l'intensité، يا إما نقيسها بواحد MSK ولا ريشتر ولا سيستم ريشتر ولا بالألمان. هاد MSK هي البداية ديال أسماء ثلاث علماء شاركوا في إنجاز هذه الوحدة ديال القياس التي تعتمد على استجواب الساكنة وملاحظة الخسائر. إذا إما سلم ريشتر هو عبارة عن آلة يعطينا قوة أو شدة الزلزال. إذا on mesure l'intensité du séisme soit avec Richter l'échelle de Richter soit avec MSK. وهذا MSK شنو هو basé évalué par l'échelle de MSK basé sur les témoignages. شنو هي الشهادات le témoignage des habitants، شهادات الساكنة بحال كنقول لي témoignage des habitants ainsi que les dégâts observés والخسائر شنو الملاحظة. إذا كما قلنا نخضروا هنا شوف معايا هاد اللي غيقول لك شنو هو MSK. غتقول بأن MSK l'échelle MSK c'est le début des noms des trois savants. شوف trois savants شنو هي ثلاث علماء. هذه تعتمد على témoignage، تعتمد على le témoignage des habitants أو الساكنة des habitants، يعني شهادات اش قالوا لنا الناس اللي شافوا هذا الشيء، شهادات الساكنة. وكذلك observation، شوف معايا observation دي dégâts، نشوفوا حجم شنو حجم ملاحظة نقدروا نقولوا بحال هكا ملاحظة حجم الخسائر أو الأضرار. إذا on mesure les séismes، on mesure l'intensité des séismes soit avec l'échelle de MSK soit avec l'échelle de Richter. قلنا خويا لوريجين ديال لو سيزم هذوما ثلاثه الاسئله. لوريجين ديال السيزم هو ان كاسير لا روبتور دي روش à l'intérieur de la terre. وقلنا بان ان سيزم c'est un tremblement de terre est une vibration مهمه de la surface de la terre. غيقول لك سيدي هنا شنو هي المانيتود او القوه او الشده. المانيتود évalue l'énergie libérée au moment de la cassure. يعني شنو هو الشده ولا الحجم ولا حجم الشده ديال الزلزال هو الانرجي الطاقه المحرره عند هاد الانكسار ديال هاد الصخور. اذا شنو هو المانيتود ايفالي بحال هكا سؤال يقول هو المانيتود ديال السيزم غتقولي ايفالي لينيرجي ليبيري الطاقه المحرره لينيرجي ليبيري او مومون دو لا كاسور. حفظ بحال هكا قتعاود فيها شحال مره. مانيتود شنو هو المانيتود سي مانيتود ايفالي لو مانيتود ايفالي لينيرجي ليبيري او مومون دو لا كاسور. بالعربيه الشده او الحجم هي تقييس القوة المحررة أثناء الانكسار. وهذا الانكسار ديالها ديال لي روش الانتيريور دو لا تير. إذا شكرا على الانتباه. وبلاتي بقى لنا حاجة اسمح لي بروفوك هنا بروفوك لا نيسونس دي فيبراسيون او ان بوين دو سو-سول ابلي فوايي. شنو هو فوايي ولا تسمى بؤرة الزلزال. إذا كاين واحد اللعبة سميتها بؤرة الزلزال تسمى فوايي. أقل فوايي بؤرة الزلزال يتسبب في ولادة اهتزازات في نقط تسمى بؤرة الزلزال. قد ما بعدنا على بؤرة الزلزال قد ما تكون القوة كثيرة، أما في البؤرة ما تكونش، ولكن قد ما بعدتي قد ما تكون الارتداد. فوالا. إذا شكرا على الانتباه ديالكم وإلى اللقاء.